بسم الله الرحمن الرحيم. دي شقة تانية اهيت، برضو دي اوضتين. دي اوضتين بصوا زي الفل ما شاء الله. الاوض واسعة، دولاب وكومودينو، والترابيزة برضو بكذا كرسي، كذا كرسي متفرقين في الاوض. انتوا متعودين دايما ايه. بصوا ما شاء الله اهي، نظيفة وجديدة، وبرضو فيها مراوحها وفيها تلفزيونها كده. اوضتين. هوريكم بقى البلكون. بسم الله الرحمن الرحيم. التلفزيون موجود اهو بالريسيفر اهو، برضه على الطريق اهو. دي ابني ماشي. شفتوا البلكونه دي؟ ده يا جماعه ده بقى اللي بنسميه ايه 107 و109 جنبهم، لكن هي على 101، هي في 101. ده اسمه الممر، ده الممر تمام. التندة موجوده اهي. هصور لكم المطبخ. اللهم صل عليك يا نبي. المطبخ والحمام. ثلاجة. الشقة زي الفل، ناقصها شوية نظافة وتنور كده. وده طبعا بيقلل في السعر بتاعها زي ما قلت لكم كده، يعني ممكن 250 300 المدة. خسارة بوتاجاز زي ده اهو، عاوز شوية نظافة لكن ما فيهاش حشرات، وده اهم حاجة الحمد لله. ما علينا من المكسر ده بقى. زي ما قلت لكم المدة 250 300.